ابشرك من وراك الليل ما نمته وما خليت موقف ما تذكرته. اجيت ببالي بالعشرة. زين. ورحت من بالي بالستة. زين. ودخت ما ادري وين انا، لان ما ادري وين انت. الله. تعال بداعة العشرة اللي قضيناها، لان لو لحقت تلقاني فوق القاع، لا ما لحقت تلقاني جواها. كل ما اريد اشوفك ملتهي ويا الناس، انا ابو الناس الملتهي وياه. طرف ثالث تدخل وانتهت وياك، خربها وتباها وحقه اتباه، هاي الراتها وهاي التمناه، وحق رب العباد وعزته ودينه، خايف منك أول ما تلاقيني. الله.